الموسوي ميديا للإنتاج الفني تقدم. انت عندنا يا علي مو بس إمام، مو مسألة إمامة وخلافة وتصير رئيس على الناس. نعال علي بن أبي طالب أشرف من الرئاسة، وقالها لا تعدلوا عندي هذا النعل، شسعة نعلي. انت عندنا يا علي مو بس إمام، انت سر المبدأ وسر الختام، انت حيرت العلا بمعنى علاك، انت خليت المجد يلثم ثراك، انت جبار السما عاقد لواك، تنزع ارواح الجيوش بلا حسام. انت ميكائيل حارب هيبتك، وانت اسرافيل مظهر حكمتك، وانت عزرائيل يسمع كلمتك، وانت جبرائيل ياخذ لك سلام. لو ردنا نعد علي بن ابي طالب بخلفاء الله، مو خلفاء النبي، خلفاء النبي ماكو غير علي بن ابي طالب، هو خليفة النبي مباشرة. اما خلفاء الله تعالى فهم أربعة: آدم أول خليفة، إني جاعل في الأرض خليفة، ثم داود، ثم هارون، ثم علي بن أبي طالب عليه السلام. أنت رابع بعد هارون الوزير، وأنت ثالث بعد الله والبشير، وأنت ثاني نور من نور القدير، وأنت أول. هاي ما بيها كلام. انت سر الباء باء البسملة، انت سر الباء باء البسملة، وانت ما تعصى على علمك مسألة. مو عجيبة ينصبك رب الملة بالغدير على الخلق مولى وإمام. انت باكر تامر وتنهى وتشير، انت قاسم للجنان وللسعير، انت لولا ولايتك يوم الغدير كان قلناها على الدين. ما تم أنس المحفل إلا بذكرك يا ما ذاق ثغري طعم لفظ كان أحلى من أنا إن شكوت الهم زال الهم باسمك يا وإذا غزتني النائبات هزمتها بك.